مش عندي انا j'ai partagé l'écran. Je pense que قريب باش نبدا وسي vous avez des questions نخليهم في الاخر. اللي نحبوا تكتبوا واحنا كل واحد فينا يقعد كيف دا الاخر يقدم. احنا on va présenter en deux اليوم انا وجيهان دمرجي coordinatrice de la région de Benarousse et Lamia Othmani, ambassadrice de l'Isère. Donc, bon, du coup, la mèche مقلقتكم ليش مغطي على l'écran. Ok. D'accord. ما هنا حليتها. هكا سي بون. ثانيني نخاف. Voilà. Donc, je vais commencer la première partie. سيدي مرحبا بكم. اليوم عندنا في البلان on va commencer par présenter l'approche par projet. Pédagogiquement, quel est l'intérêt de l'approche par projet et précisément le projet Edwin. Ensuite, on va passer à tout ce qui est technique, comment chercher un partenaire dans le forum de partenaires, comment chercher et créer un projet, bien sûr, dans notre plateforme Etwinning. Et ça va être présenté, comme je l'ai précisé tout à l'heure, par Jihan Davri et Lamia Othmani. Donc, la première question à poser, c'est comment ne plus considérer la classe un lieu de transmission passive de savoir. نحن البوت نتاعنا اسونسيال في الخدمه نتاعنا انه يكون يتعدى بطريقه active en utilisant la pédagogie active là où l'élève doit construire ses savoirs, là où on doit le responsabiliser, on doit lui donner du sens à ce qu'il est en train d'apprendre et il doit être actif dans son apprentissage. Et ben, parmi les méthodes que je peux utiliser pour cette pédagogie active, c'est l'approche par projet, qui me permet et donne aux élèves la possibilité d'appliquer ce qu'il est en train d'apprendre. Donc, le Paul Salwahid, il applique tout ce qu'il est en train d'apprendre, c'est la pédagogie par projet. Elle lui permet aussi d'apprendre et résoudre des problèmes, d'avoir des cas concrets de la vie courante. Il n'apprend pas dans le virtuel, là où des savoirs qui s'étalent l'appliquer dans son monde réel. Et là, je lui donne la clé et il est en matière. J'incite aussi à la créativité, à acquérir des compétences, y compris des compétences de vie. Les compétences de vie. C'est vrai que le savoir dans la matière, c'est très important, mais aussi les compétences de vie, c'est très important. Donc aussi, il permet de donner du sens à la matière, de trouver une façon originale باش نوصل لنا المعلومة للتلميذ نتاعي. هذا كله il est offert ولا أنا نجم نحطه en appliquant la pédagogie par projet. Et bien la pédagogie par projet elle existe dans nos projets Etwinning. Et quel est le plus que va donner le projet Etwinning? Ceci va être présenté par ma collègue Lamia. Je te cède la parole. Lamia? مرحبا بكم. C'est bon, c'est bon. Oui, je suis avec vous. باش نحكوا على justement on va savoir qu'est-ce qu'il nous apporte Etwinning, شنو الحاجات اللي يضيفها enseignant سواء كان ابتدائي او اعدادي او ثانوي، شنو الاضافات. نجمو نقولوا اللي افضل حاجه هو il va inciter un enseignant à changer ses habitudes d'enseignement,
il a dynamique dans sa classe. Il va échanger, travailler avec un ou plusieurs enseignants d'un autre pays. Déjà هذا باش يخليه ينفتح على العالم، باش ينفتح على دول أوروبية أو عربية أخرى، باش التلميذ أو l'enseignant لو كان من جانب الenseignant باش يستفيد حتى من خبرات بعضكم. التعليم في تونس مش كما التعليم في أوروبا ولا التعليم في الدول العربية كما الأردن أو لبنان، معناها باش نستفاد من خبرات بعضنا. Aussi, il va nous aider à intégrer naturellement l'utilisation raisonnée d'éthique. Et nos élèves ils utilisent l'éthique dans d'autres domaines, mais raisonnables. Enfin, on va les inciter à raisonner leurs habitudes. Alors, selon les moyens disponibles. Alors aussi, on peut donner à la langue son rôle d'outil de communication. Langue, par exemple, ceux de secondaire qui vont avoir l'opportunité de parler l'italien avec les Italiens couramment. ما عادش محتاج باش يمشي يعمل ستاج في إيطاليا باش يحكي couramment l'italien. الإسبانيول ولا الألمان ولا عنده البوسيبيليتي باش يتعامل في باش يحكي مع ليزيتاليان. ما عادش انا بزوان باش ناخذ كيما الانجلي ما يحكي الانجلي كورامون ولا ما يخرج في ستاج لبريطانيا ولا غيرها. aussi s'ouvrir sur le monde, l'Europe ou autre, développer la dimension transversale et interdisciplinaire de son enseignement de l'histoire, de la langue et autres. Ouvrir sa classe sur le reste de l'établissement. L'interdisciplinaire, le projet ينجم يخدم فيه في نطاق l'établissement scolaire واحدة، سواء كان أستاذ جغرافيا، تاريخ، لغات مختلفة، مات، فيزيك، إدوكاسيون أرتستيك وموسيكال، ينجم يشارك فيها أي أنسينيون. وهذا اللي شجع عليه التلميذ اللي حتى في إطار l'établissement scolaire الواحدة يخدموا لي زونسينيون مع بعضهم. Aussi, le projet peut aller au-delà de l'établissement. باش يخرج لينا باش يعمل نفس البروجي باش تخدموا مع دي بارتنير اوروبيان ولا غير دي انتجري aussi les parents في البروجي هذا ينجم يدخلوا يساعدوك في انجاز برشا مهام في يحثنا على travail en équipe, coopérer, partager, créer aussi des amitiés اللي فرانشمون نحن نصور حتى جيهان راهي كيفي اللي عندنا مده نخدموا في ايتوينينغ ولا عندنا دي زامي ما عادش دي بارتنير دو بروجي. Oui, je pense que c'est vrai. Chacune de nous a quelques-unes amis d'autres pays. باش يحس ouais باش يخلق لنا موتيفاسيون كبيره في القصه، باش يخلي الصغار يرغبوا باش يخدموا، ما عادش يجيك يتكركر من خشمه الصغير يولي عنده حاجه جديده. aussi il va former des citoyens, des Tunisiens, des Européens ou autres qui respectent respectueux, tolérant et ouvert. On va essayer d'accepter l'autre. خاطر كي تخدم في بروجي أوروبيان نجم تتعرض لبرشا حاجات، تتعرض للراسيزم، سواء تتعرض لبرشا نقاط اللي تعرف اللي تخليك كيفاش تتعلم تلميذ كيفاش يتصرف، كيفاش يكون توليرون، كيفاش هو يعرف وكيفاش ينجم حتى يحمي على حقوقه ويدافع على نفسه، لكن بطريقة بالحوار وبالنقاش بطريقة متحضرة. ايتونيك ما يفيدش لونسينيون برك، ينجم يقدم لنا برشا حاجات كيف للتلميذ. كما قلنا ينجم التلميذ كيف في faire des liens entre les disciplines, développer l'autonomie de travail en équipe, acquérir et développer des compétences TIC au-delà de l'utilisation des réseaux sociaux. Utiliser les langues en situation réelle de communication, s'ouvrir à l'autre mode de vie en Europe, en Asie maintenant, montrer ses talents et compétences en dehors de la discipline enseignée,
être acteur ou actrice, sentir partie prenante de son apprentissage. نعرفوا اللي البروجي نجمو نحطوا حتى des élèves administrateurs. Il va prendre responsabilité وقت باش هو il va gérer les vidéos ou les photos d'un projet ولا باش يعمل les fichiers باش يحطهم في اي بروجي من البروجي اللي يخدم فيها باش تكون له مسؤولية كبيرة. باش يتعلم مش معناها باش تبقى ريبريزونتي مش قسمك مش مدرستك فقط، انت تبقى ريبريزونتي تونس الكل. اي حاجه باش تعملها غلطه سي صورة تونس اللي باش تمسها، يعني باش تعاود وتحمل المسؤوليه. شاك إليف عنده الكونت نتاعو وباش يحط وباش يتحمل مسؤوليته. il va gérer les documents نتاعو سواء كان باج او فيديو او فيشي، وفي الفوروم اوسي في الديسكسيون مع اصحابه. se sentir impliqué, intéressé par l'aspect ludique, mais aussi impliqué car responsable de quelque chose auprès d'un élève d'un autre pays. Aussi, un projet est unique, est une nouvelle expérience d'apprentissage. Il va lui donner l'occasion d'éviter la timidité, de mieux. في كل بروجي تعرضنا ليها التلميذ في اول بروجي، في اول ما يكون في كونتاكت، وفي اخره يكون لك تلميذ اخر باش تنحيلو تيميديتي، باش يولي كوراجو، باش يولي عنده شويه ثقه في روحه، باش تغير في برشا حاجات. جيهان نجم تسدي لما C'est bon? Oui, ok. باهي est unique pourquoi؟ علاش باش نستعمل est unique؟ كيفاش باش تفيدني؟ alors réfléchir sur la langue et acquérir une conscience phonologique. بالطبيعة هي تفيدنا في اللورال برشا، اللي باش واحد باش يحكي بلغات مختلفة في التون ريال ça va repérer des régularités dans la langue orale en français et dans d'autres langues. aussi أنا عندي تلميذة تنجم تقول اللي بالنسبة لينا نحنا كدي زونسينيون نقولوا فابل. باللوتي لايف ايفانت هذه في لي فورور كل مرة في رونكونتر مع لي بروف، على اول ما كانت في بدايه السنه الدراسيه كيفاش ما نجمتش ميم با سي بريزونتي باش تقول جو مابيل كذا كذا، في اخر العام كيفاش ولات تتعارك باش تحكي مع اصحابها وباش تحكي باش تدافع على حقها في المشاركه وبور بارلي كورامون لا لونغ فرونسي جيتي فير دي. يعني كان حاجه باش كان نوصل نغير في تلميذه ولا تلميذتين في كل عام باش يكون حاجه كبيره لاي انسينيون، خاطر باش تغير من الكاركتير سورتو لي تيميد وسورتو التلامذه اللي عندهم دي ديفيكولتي. se repérer dans l'espace, découvrir différents milieux. ابسط حاجه اللي تعرفك بها اتونينغ سورتو في الجغرافيا تولي ما عادش تيوريكي باش تسمع دول اوكرانيا من قبل حتى كي يسمعها تلميذ شنية اوكرانيا ولا غيرها رومانيا، ولا كنا اوموا نعرفوا فرنسا ايطاليا هذوك، واكتشف العالم واكتشف اوروبا، اكتشف الخريطه الجغرافيه، زادت في زادوا الثقافي، يعني خلقت لنا برشا حاجات، فادت تلامذتنا بلوتو برشا حاجات. اللي تعلم اتونينغ الطريقه دونسيني اوترومون باش تفيد، ما عادش ينجم يرجع للروتين العادي نتاع خدمتنا. وبالطبيعه هذا ما يكون كان اون يوتيليزون لوتي نيميريك اللي هي بالطبيعه باش تزيدنا وتفيدنا برشا، اللي كل يوم نتعلموا اوتي جديد ونواكبوا شويه الحضاره ونواكبوا شويه التقدم العلمي اللي موجود توا. ما عادش صغارنا وتلامذتنا فايتين. الحاجه الاخرى اللي نجم نقولوا اللي
ايتونيك مش بالضروره كل بروجي باش تدخل فيه باش تستفاد منه باش يزيدك حاجه جديده. هذا جيست لمحه صغيره على ايتونينغ شنو هي الفوائد نتاعو. بالطبيعه ايش باش نقولوا un projet étudiant ne doit pas être une surcharge de travail. Il يكون intégré في votre programme de cours et être une plus-value enrichissante pour les apprentissages. انت باش تاخذ ان بروجي ما ياخذ الوقت كان اللي تنجم انت تعطيه له، يعني ما تخافش من البروجي ايتونينغ وماهوش باش يتعبك ولا باش يقلقك، يعني باش يكون كيما تعطيه الوقت اللي تنجم واللي يساعدك. باش نجم نتلوج على البروجي اللي يساعدك باش تعرف باش تطرح برشا تساؤلات. البروجي هذا كيفاش باش نلقى بروجي، كيفاش باش نعرف باش نخدم، باش تشوفوه مع مدام جيهان. وهذا جو في سيدي لا مان مدام جيهان اللي باش توريكم كيفاش on va chercher des projets dans le forum, des idées de projets plutôt. Je cède la main. Merci Lamia. الصوت متقطع جيهان كتبت ما نعرفش تو تسمع فينا بالكدا جيهان ولا ما نعرفش. فما ميساج قال الصوت متقطع جو سي با اسكو تسمعوا فينا بالكدا ولا سي بون اوكي جو في كونتينيي. والله هي كتبت وي سي بون ميرسي. Donc, je repartage mon écran pour continuer la présentation. D'accord. Là, elle a posé des questions à la... Allez. Donc, لم سألت سؤال قالت برشا أسئلة اللي أنت لم قلتها ثم برشا أسئلة كيفاش نبدأ نخدم، يعني سي جولي يسمعني الكل ومحلاه وكل شيء، أما كيفاش نبدأ نخدم؟ ديجا ان بروجي إيتوينغ لازم يكون بازي au moins على دو بارتنير. دونك ما نجم أنا نبدأ بروجي إلا ما نعرف أنا كيفاش نلوج على البارتنير هذايا. داكوغ قبل كان البارتنير لازم يكون ان بارتنير اوروبيان باش نجم بعديت الديسكسيون قصيت نرجع للبارتاج. جو ريبارتاج ليكرون بدل جاوب جاوب اكوتي لميا هاكا سي بون هاكا على جنب في الباج تنجم نجاوب. Je continue. Ici, d'accord. Comme un projet, il est basé sur deux partenaires. Il est basé sur deux partenaires. Donc, il y a un partenaire. Et bien, le partenaire, nous fera puis forum de partenaires. Donc, vous avez un projet. D'accord. Je vais vous montrer qui fait je l'ai. Donc, لما باش ندخل للبروفيل نتاعي انا باش نلقى فورم بارتنير. رانا تونس وني دون لا بارتي ايتوينغ بلوس كيما فسرت لكم في السيونس الاولى اللي من الايتوينغ كانت كاين على الغرب كي زادوا الاجوار اللي دايرين مليحه ولات مع ايتوينغ بلوس. دونك انا باش نقص لهنا على البريزونطاسيون ونمشي نوريكم ديريكتومون سور مون بروفيل. Voilà. قاعدين تشوفوا في التوينغ لايف تاعي. صافا اوكي ميرسي. دونك قلنا نمشيو فورم بارتنير ونجيو لهنا ندخل للايتوينغ بلوس. ديكو ندخل للايتوينغ بلوس ما شاء الله نلقى هما كلهم هذوما دي سوجي دي نوفو ميساج. مثلا نجم ندخل انا لهنا هذايا كولتور هيريتاج باغ اكزومبل ندخل قال
I'm looking partners from my culture heritage. يسموني بروفيت لونجلي project. حاسي قالت تلوج على partenaire. Si je suis intéressée par ce projet, أنا شنو عندي دور؟ عندي هنا نجم نكتب ميساج. تقول نكتبوا لها bonsoir, مثال je m'appelle فلان الفلاني. Je vais écrire un message malgré que je ne suis pas intéressée. Je peux le mettre. Je m'appelle Marie. J'ai des je veux plus d'informations sur votre projet. Rappelez-moi directement, je me plonge à un projet. L'idée, par exemple, l'idée m'intéresse, mais je veux plus d'informations à un projet. Et j'envoie le message. Voilà, j'ai répondu. Je peux revenir sur mon partenaire et je peux trouver une multitude de... Et même une fois à l'autre, comme c'est très intéressant. إنك تلوجوني راهو احنا مازلنا جدد هكا ولا دونك si je veux lancer mon propre projet انا في اول عام في توينك سي ان بو ديفيسيل ماذا بيا نعمل انا السنه ندخل في لي بروجي هذوما وما نفوتش دو بروجي ندخل نقرا لي ريشيرش في هنا لي نلوجو في لي بارتنير و جو مو لونس انا نقول je veux par exemple ce projet-là et il n'y a pas نستنى الإجابة وراهم يجاوبوا ونحن نحب نقول لكم مثال كي نحبوا أنا عندي فكرة نتاع مشروع وأنا نحس روحي je suis assez blindée et je peux lancer mon propre projet donc شنو باش نعمل أنا si je veux lancer mon propre projet يلزم يكون عندي un partenaire donc شنو نعمل هنا je vais ajouter un nouveau message. Voilà. Donc, titre, je recherche d'un partenaire pour mon premier projet. C'est mon premier projet. En tant que mon premier projet, en tant que fondateur. Là, je me texte recherche d'un logement pour mon premier logement en tant que partenaire. Si l'on a mais le tag qui m'encoule les mots-clés qui يكتبهم في الrecherche نخرجوا par exemple أنا مثال نحب السوجي نتاعي على l'amitié سوجي يكون على l'amitié donc شنو هذا؟ mais بالانجلي شعنا فيه نجيو لهنا نعاودو نكتبو مثال فريند اميتي ايتوينيك باش كل ما هو يخرجها الكلمة هذيك تمشي صحيحة دونك نتعداو للبروشين لهنا انت شنو تحب البارتنير نتاعك تحبو يحكي اللغات معني تحب فرونسي تحب انجلي إذا كان أنت بروف d'allemand tu peux cocher l'allemand إذا كان أنت معناها تعرف لغات أخرين وتعرف اللي مش أنت بركة يلزم تزال أنت وتزال تنجموا تخدموا ان بروجي بلغة ما نعرفش أنا تركية بولونية ما نعرفش شنو tu peux cocher les autres إن شاء الله نهار نلقاو لا غاد هوني إن شاء الله espérons دونك من بعد عندنا الماتيغ باش زاد كي واحد باش يقرا الانونس نتاعك يشوف شنو هذه الماتير تنجم تكون انت ماكش تقري في البيولوجي اما تقول ما يصيرش معناها هنا نجم نختار بلاستيك بيولوجي مثال جيولوجي هيستوار انفورماتيك هذوما الكل معناها انت حتى لي زاكتيفيتي نتاعك نجمو يدخلوا في الكونتكست ديال سيونس في سيونس بوليتيك تنجم انت تعمل دي بيس دو تياتر technologie ou informatique, on peut les appliquer. Quel le projet est شوية mathématique aussi, je peux cocher. Maintenant, on peut cocher plus qu'une matière, plus qu'une discipline. On a déjà appris la langue alpéco. Un projet est multidisciplinaire. Donc, nous نختاروا beaucoup de projets. شفتوا l'annonce اللي أنا تو عملتها
هيا جات من فوق. هنا نحب نقول لكم اللي راهو هوني last in first out. شو معناها last in first out؟ يعني dernier arrivé premier servi. اخر ميساج يتحط لفوق، ماهوش كيما برانسيب مثال فيسبوك اكثر فيه كومنتير يطلع لفوق، لا هذا الاخراني ديما يطلع لفوق. ولهذا انت اذا كان انت عندك بروجي تلوش فيه صح في بارتنير، لانسيت البروجي، لانسيت لانونس، حطيتها ميلو، استنى نهارين ثلاثه ما لقيتش برشا اجابات، عاود لانسيها مره اخرى حتى يجاوبوك. اوكي؟ نرجع لهوني. البون الكحلة هذه مقلقتني. دونك ان شاء الله الفورم بارتنير يكون فنان. دونك عندي دو بوسيبيليتي و تخوا بوسيبيليتي، يا اما نلقاهم كما قلنا الكل هم محطوطين لهنا، يا اما نعمل ريشيرش، وكل ريشيرش اللي هو تصير حسب يعني كيف تقول انت هو ديغيغ سا كيفاش قاعد يخدم كيما اي موتور دو ريشيرش باللي موكلي اللي انا نختارهم في التاك. وهنا لهنا كي نحب نعمل ان نوفو ميساج. دونك تو احنا لوجنا على بارتنير، كيفاش نجمو نلوجو على بروجي؟ اش معناها بروجي اصلا؟ يبقى البروجي هو يتعدى بست ايتاب. الرياليزاسيون d'un projet تتعدى بست étapes بما فيها البريزونتاسيون des partenaires, l'orientation, la communication, la collaboration, l'évaluation et la dissémination. Et bien, أنا كيفاش نتعلم أنا لي زيتاب هذوما؟ كيفاش نعرف نخدم بيهم وأنا مازلت جديد؟ عندي لا بوسيبيليتي باش ندخل نلوج دي بروجي حاضرين موجودين مخدومين، ندخل نتفرج فيهم. وفما بوكو دو بروجي اللي وقت الديسيميناسيون يحلوهم. نشوفوا كيفاش نلقاهم. ايبا ريتوها بروجي هذي يسوفي باش نكليكيو عليها ولينا نلوج كيما العاده افيك دي موكلي، ننزل على ريشيرشي نلقى البروجي نتاعي باش نمشي بكم كي العاده للبروجي. ما ضربتش دونك دخلنا اتوينينغ لايف، من بعد مشينا للبروجي كيما قال لنا في البريزونتاسيون. من هنا نجم نلوج باغ اكزومبل نكتب كولتور سوجي تاع النيول هذايا الكولتور هيريتاج. نعمل ريشيرش هاكا يطلعولي 56 بروجي. غنشوف ماشي واحد لهنا جديد بشوي. هذا يتسمى جديد، تبدا في اول العام ديجري. ندخلو ده ديجري هذايا. دونك شفناه كي دخلنا شوفوا لهنا ريتو هذايا سافو دير كو سي ان بروجي لي اونكور اكتيف. كان جات النكته هذه حمراء تو ندخلو لبروجي اخر كي تكون فيه نكته حمراء سافو دير لو بروجي اللي فيرمي. هذايا اش معناه؟ اللي ouvert معناها فما لا بوسيبيليتي اللي انا جو ريجوندر سو بروجي لا. إذا كان أنا كي نقرا الديسكريبسيون تعجبني وندخل دون رونديفو دون لو توين سبيس. لهنا التوين سبيس اللي هو الاسباس الخاص بالبروجي اللي باش نشوفوه إن شاء الله في اللايف ايفنت الجايين. يبدا مش كله محلول، ما هو فيه بليزيور باج، لكن كي يبدا هو اون كور البروجي الفيزيتور اللي ماهوش بارتنير يشوف كان الباج داكوي نتاع البروجي اللي هي كيما نجمو نشبوها بالبروفيل فيسبوك مال كيسكو جماعة البروجي يبارتاج. هاو نجمو نشوفو شنو قاعدين يخدمو هما هكا. هاو فما دي كليون كذا نجمو نعمل طلع على البروجي هذايا. كان انا عجبني البروجي هذايا شنو نجم نعمل؟ دونك نرجع هكا شوية لهنا، نرجع لهنا ونمشي المومبر ريتونا مومبر، نمشي المومبر باش نشوف شكون هما لي مومبر نتاع البروجي. باهي سا ديجا انا تعديت على ابروبو، ندخل ابروبو باش نشوف لي انفورماسيون كي كونسيرن البروجي الكل.
البروسيدور دو ترافاي، الريزولتا اللي في الاخر شنو راهو هما عندهم اي ماغازين، هنا كيفاش باش يخدموا طول لو لون دو لاني، هنا لوبجيكتيف دو بروجي وهنا ديسكريبسيون دو بروجي. دونك انا كي نقرا المعلومات هذوما ناخذ فكره كبيره. انا عجبني البروجي على الاخر ونحب نشارك فيه، اش نعمل؟ ندخل الموند ونثبت شكون هما الموند وشكون الفونداتور ولا الفونداتريس، نجي هنا نلقى هدايا وهذوما دو فونداتور دايوغ مازال ما عندهمش شكون، معناها فرصه كبيره اني نجم ندخل له البروجي هذايا، وأون بليس الزوز هما من الاردن. دونك عندي فرصه كبيره باش ندخل له البروجي هذا وهم باش يقبلوني. نجي انا ندخل من الاولاني ولا الثاني ولا نبعث لهم الاثنين، نجي البروفيل نتاعهم وندخل له. نبعث لهم اولا دوموند كونتاكت، نعمل ونبعث لهم ان ميساج، نجي ندخل ننزل على هذايا ونبعث له ميساج ونقول له انا جو سوي انتريسي باغ فوتر بروجي، اسكو فو بوفي ماكسبتي دون فوتر جروب. اوكي واضحه. aussi j'ai une autre méthode de chercher un projet. bon خلينا نشوفوا نوريكم كيفاش نجم نلقى نوريكم كيفاش يبدا بروجي مسكر. نعاود نلوج نفس التيم كولتور هيريتاج، خاطر طلع فيه برشا عملوا لنا سوجي اون فوغ. نشوف واحد قديم 2016 ضل تلقاه مسكر. راهو هذا ريتو من الدات تعرفوا اللي هو راهو باز راهو مسكر. هيا ريتوها فاهمين. دونك نجمو نشوفو سون سبيس ماهوش حال برشا حاجات حتى هذا، لا ماهوش حاجه باهيه البروجي هذا ما فيه حتى شيء، نجمو نشوفو حتى شيء. دونك جوست هنا نحبيت نزيد اون بتيت غومارك كي ننزل على بروجي انا قبل ما اللي هي اول حاجه تبدا لي بريشيرش. اذا كان انا من بعد ندخل البروجي نولي انا بارتنير في البروجي ولا حد يستدعاني باش نشارك في البروجي، نلقاو من اللطف اللي كيما كان ان بروجي اوكي جو سوي انفيتي انا مازلت ما قبلتوش، باش نلقاه في بروجي اون اتونت. لهنا البروجي اللي اكتيف اللي انا نخدم فيهم تلقاهم غادي، ولي بروجي كلوتوري اللي انت خدمتهم وصايي تسكروا تلقاهم من اللطف. D'accord. Et bien, pour chercher un projet aussi, il y a une autre méthode, il y a une recherche multicritère. اللي باش نخلي مدام لميا هي تقدم لكم. لميا, je vais arrêter mon partage et je vous cède la parole. Lamia? Active ton micro, Lamia. Ton micro est désactivé. Voilà. Multicritères, recherche multicritère. Oui. Juste, جماعة يشوفوا recherche multicritère. Partage ton écran. أي recherche على البروجي عنا deux manières de chercher, il y a plusieurs manières de chercher un projet. Justement, من بينهم recherche multicritère. Justement باش نرجع للباج نتاعي نمشي للبروجي، كليكي على البروجي. اول حاجه باش تطلعلي شفتالي بوزوان. شوفوا هنا تروفي ان بروجي، هي ريشيرش سامبل اللي شافتها مدام جيهان، جبتوها مع مدام جيهان. باش نشوفوا نحنا دوزيام مانيير دو شيرشي هي بوزوان دون ريشيرش ملتيكريتير. اون كليك ايسي ايش يطلع لينا؟ نشوفوا هذا ايش يطلع لك. يطلع لك بليزيور روبريك، انت باش تختار، عندك شوا في الماتير ايش تحب انت. عندك ار بلاستيك، استرونومي، بيولوجي. انت الماده سورتو كان كنت بروف باش تلوج على الماده نتاعك بالطبيعه، او ايديوكاسيون دو ديفلوبمون دورابل، ايديوكاسيون او في ريليجيو، ايديوكاسيون دو ميديا، سيتوينتي. انت ايش تحب تو بو شوازي. او ماتيماتيك، ميوزيك، بليزيور ماتير اللي تختار اي حاجه تساعدك. سوجي ديكول بريمير، ميم تياتر، تكنولوجي، il y en a de tout. تختار التيم اللي يساعدك.
Bah, je sais pas, on va choisir quelque chose de art plastique quand même, hein, Lola, hein. Art plastique, par exemple. باهي هذه ماتير بروفيسيونيل معناها ما تهمنيش تنجم ما تحطهاش اللغه نجي فوكون انت اش تحب تخدم فرونسي انجلي تختارها الشوا نتاعك سواء بروف ديتاليان ولا اسبانيول دوتش المون بليزيور لونغ عندك لهنا افو دو شوازير اش تحب يعني espagnol, English, français. Si vous voulez travailler en français, vous pouvez cliquer باش تشوف الريشيرش نتاعك. كان تحب تخدم هي بالنسبه لي انا مثلا كرأيي اللونغ هي سي ان اوتي دو ترافاي معناها تنجم تحط تو tu peux travailler avec tout le monde. المحل الكل من بعد بتلقاهم الكل يحكوا باللونجلي راهو مش باش ما تخافش برشا. باهي ابري لا لونغ باش تجينا ترونج داج. باهي انت وانت قاعد كان كنت بروف ديكول بريمير باش تختار بالطبيعه ابارتير من 6 ans حتى ل 13 ans جينيرالمون 12 ans. كي باش تكون في الكوليج باش تختار ابارتير من 12 باغ اكزومبل حتى ل 15. تنجم تحط حتى ل 18 خاطر لار السوجي اللي اخترناه لهنا نجمو نخدموه في كل نجم تختار حتى ابارتير من 6 حتى ل 18 نجم خاطر انت والسوجي باش تخدموا في المشروع نتاعك. المشروع مثلا الفن نجمو نخدموه الصغار للكبار كلنا نجمو نعبروا عليه كل واحد باش يعبر عليه بطريقته. به ما تنساش باش تكليكي على هذا الكارو صغير partenariat Etuning Plus parce que ce n'est pas tout le monde qui accepte de travailler avec Etuning Plus. لازم تكليكي عليها باش يخرج لك اللي هما قادمين باش يخدموا مع Etuning Plus. Après on clique sur rechercher ونشوف واش باش يطلع. طلع لك 1781 بروجي alors c'est trop là. اما احنا باهي كي باش يطلع لك كيف هكا كيفاش باش تفسر باش تختار منهم البروجيات هذوك سامبلومون بالذات. هذا 2017 يعني سوري سي ان بروجي فيرمي. 2016 سي ان بروجي فيرمي. مارس 2018 كيف لاني ديرنيير. لكن كي نجي نشوف هذا 5 فيفري 2019 انا il est récent sûr et certain le projet هذا جديد. Je vais l'ouvrir et voir et نشوف البروجي هذا يساعدني ولا ما يساعدنيش. باهي نشوفو ابروبو ونقرا. باهي هالبروجي هذا باش يخدم بالالمان وديجا قبل ما نشوفو قبل ما تدخل التوين سبيس وتكتشف البروجي نشوفو هذا بروجي دو 14 16 باش يتخدم بالالمان دوتش انجلش والاسبانيول. يساعدني باش نخدم هذا ولا ما يساعدنيش. كان نجم نخدم في البروجي هذا باللغه هذا يعني وتقرا ابروبو دو بروجي يساعدك ولا ما يساعدكش. فرانشمون باللغه هذه موا جو بو با فو زيدي. باهي كل بروجي باش تلقى فيه لي زوبجيكتيف نتاعو procédure de travailler ou résultat attendu. On va choisir un autre exemple. بالطبيعة ديما نقولوا كان عجبك البروجي تنجم تزيد تكتشفه. عجبك التيم تنجم تدخل ديما للتوين سبيس نتاعو باش تشوف اش فيه البروجي اش قاعدين يخدموا فيه. هذا خدمة انت توا نجي نافيك سور نافيغي فيه يعني اللي نجم يشوفوا كان البوبليك خاطر جو نو سوي با بارتنير. البارتنير يشوف حاجات اخرى ينجم يدخل لي باج ويدخل اتو. سي جو سوي انتريسي بالبروجي كيف نكليكي سور مومبر. البروجي هذا بما انه جديد اش تلاحظوا فيه دو بارتنير اش معناها كاين لي فونداتور أو فونداتريس من إسبانيا وفونداتريس من ألمانيا. هذه اللي إذا كنت عجبك بروجي لازم تختار الفونداتريس وتبعث لها ان ميساج جوستومون حليتها لهنا. إيزابيل ماهيش اون امي ليا أو لازم تكليكي أول حاجة تعملها envoyer une demande de contact.
اوكي. ثانيا سابوني، ولو اني هذه ايزابيلا امبوسيبل مش نخدم معاها خاطر سابوني، ومن بعد تكليكي على اللتر هذا الصغير توين مي، وتبعت لها ان ميساج كيما وريتكم مدام جيهان. شفتوا كيف اوبجي. ما تقلقكمش اكل اللي هذونا اللي كارو هذونا برشا يسالوني عليهم، خلوهم فارغين، ما خلوهم فارغين. انت اللي يهمك حاجتين، هي لوبجي كولابوراسيون ولا حاجه باش تحطها، والميساج اللي باش تبعثه. Tu sais, j'interviens توا شوية. Vous permettez عيشك رجع انزل على الميساج. خلي عندك البارتاج، انزل جست على الميساج. على حبيت نفسرهم لي شون هذوك. انزل على الميساج جست جو اكسبليكي لي شون هذوك شنو معناها شنو يصفوا. عندنا سي اكي. انت باش تبعث، باش تختار شكون باش تبعث اللي هو هذاك البارتنير. كي تحب انت الميساج هذاك يتبعث لبرشا ناس في نفس الوقت، نكتب دوطخ اسامي نتاع دوطخ بارتنير في السي سي نتاع ناس اخرين. مثلا انا نحب نبعث لميا وعايشه وليلى وكل مع بعضهم، نجي للسي سي ونحط باساميهم هذيك وننزل على اسمه بيسك هو عنده بروفيل في الايتوينيك باش يخرج لي وجبل سيليكسيوني. سي سي سا فو كاربون كوبي. بالنسبه للسي سي اي، دونك كي نعمل بالكربون كوبي سا فو كي نبعث انا الواحد الناس كل الاخرين يشوفوني اللي انا بعثت لهم ولغيرهم. كي نحب ما يشوفونيش، كل واحد يحسب لي بعث له ميساج وحده، نحطهم في انفيزيبل كربون كوبي. دونك في السي سي اي نحط الليسته نتاع برشا اسامي. اوبجي نحط فيها السوجي والميساج كيما قلت لكم لميا، نحط الميساج والتكست دو مون ميساج. ميرسي يا لميا، عايشك وسامحني اللي قصرت عليك. ايه بالعكس نستفيدوا منك، وبما انها جيهان استاذه اعلاميه يعني باش والله عايشك برشا حاجات. باهي باش نرجع للبروجي جو في كليكي. الله يخليك. باش نستفيدوا منك مالا شنيا في الجيل اللي جايين باش تورينا كيلكو زوتي باش مالا هكاكا ندلو. باهي نرجع كيف besoin d'une recherche multicritère, on va choisir un autre sujet. ما نعرفش شنو، par exemple pollution. اي اش حاجتي نحب البوليسيون ونحبش الترونش داج كيف ني فرانشمون ما تحكمش فيا العمر. من نختار ديما دو 7 دو 8 حطيت ل 18. الرومانيين اللغه الفرنسيه نتاعهم في الليسي كيما لغتنا نحنا. جوبلي با بارتناريا تونينغ بلوس. اللونغ كيف سي فوتر شوا. تنجم تحط فرونسي انجلي اللي حاجه اللي تساعد، ولا تنجم ما تحط حتى شيء. فهمت؟ بتحط حتى شيء ولا تحط انجلي يعني ان افو ديفوار سي فوتر شوا. ونوبليي با دو ريشيرشي. نشوف واش باش يطلع لينا. هنا سي ميو. كومي طلع لينا الريزلتا فيه 19 بروجي. كيف تشوف 2016 امبوسيبل باش تلقاه اوفير البروجي، باش تلقاه فيرمي. باهي بور بروندر ان اكزامبل باش نحل هذا البروجي هذا وباش نمشيولو باش نوريكم حاجه شنو الفرق ما بين بروجي شوف كي تحلوا بروجي قديم باش تلقى كلمه فيرمي وباش تلقى كان النقطه الحمراء هاوين. بروجي فيرمي تنجم تدخلو نجم تدخلوا باش تاخذوا منه فكره، باش تعرفوا كيفاش خدموا. مثلا هذا كري ان جورنال تلفزيوني اوروبيان دون ديفيرونت لونغ اوروبيان. هذا مثلا يخدم بالكدا، هذا يخدم اللغات الكل. شوف باش تنجم تدخل تشوفوا، اما تستفاد منه التجربه نتاعو. اما هذا بروجي فيرمي. نجي نشوف نبقى نعبد. شوف هذا هذا في سبتمبر 2018 معناها سي ريسون، يعني هذا يساعدني.
نشوف كيف عندي هاوينو 18 فبراير هذا جديد، هذا مازال غير بدا، معناها من الحاجات اللي تساعدكم خاطر مازالوا غير غير بدا. شوف مثلا هذا جو في لي زوفرير هذونا ثلاثه باش ناخذوهم ك دي زيكزامبل. علاش اخترت دي بروجي اللي جوست مازالوا غير تم احداثهم كيفاش نقولوا، على خاطر بور اون سامبل ريزون اللي بروجي كي يبدا غير بدا هذا او شفنا الفرق ما بين فيرمي واكتيف والنقطه الخضراء. البروجي هذا مازالوا غير بدوه، مازال ما فاتوكش برشا كيما نقولوا. شوف لهنا عاوين اش عندنا البروجي هذا يتخدم بالانجلي بالاسبانيول وبالفرنسي. الترونش داج هذه تناسب الاعدادي. عاوين les étudiants collaborent autour de deux mesures historiques, circonférence de la Terre avec l'expérience هذا يشبه البروجي إيراتوستين إلى ديستانس تيرمو. هذا باش إعادة تجربة إيراتوستين البحث عن محيط الأرض. يشبه البروجي إيراتوستين كيف موجود. هذا بروجي إيراتوستين مازال موجود من 2013 يتعاود كل عام. هو يدخل فيه الفيزيك ويدخل فيه يعني لي سيانتيفيك ينجموا يخدموا فيه. هذا التيم هذا نخدم به ني تلامذتي 5 اني بريمير ونخدم مع دي ليسيان ومع باش من الكوليج ونورمال خاطر نفس كل حاجه كل اكزرسيس نعملوه بالنيفو نتاع التلامذه. الوغ اون فوا لي زوبجيكتيف اللي موجودين: travail collaboratif en ligne, recherche de commentaires. باش تشوف هنا تقرا لي زوبجيكتيف وتشوف هل هي من لي زوبجيكتيف سبيسيفيك اللي موجوده في البروغرام سكولير نتاعك وتساعدك باش تخدمها. اوسي عندنا البروسيدور دو ترافاي. كل جروب دونسينيون يختار كيفاش باش يخدم. هنا باش يخدموا بار ميل شات، باش يخدموا بالفوروم يعني توين سبيس. résultat attendu ايش باش يوصلوا هذا في الاخر. effectuer des mesures, mettre en œuvre les conditions pour les mesures, instruments de mesure, date. jeter un grand critique sur vos résultats. باش هنا الجروغار كريتيك باش يشوفوا شنو الاغلاط التلامذه، معناها كل واحد باش ينتقدوا صحابهم علاش غالطين وعلاش الريزولتا نتاعهم ماهيش صحيحه. هذا علمي اكثر. هذا يفيد في البريمير من ناحيتك الظل والضوء ولي ميزور في الحساب وفي الفيزياء. نتكلم من مجالي. الفيزيك والسيونس ايضا في الاعدادي والثانوي. هذا بالنسبه لي سي ان بروجي تري انتريسون واللي تنجموا تخدموا فيه تو لي نيفو. مي كان جيت في بلاصتكم نجم نختار باش نبعث ليهم. جو كليك سور ممبر ونشوف هذا بروجي مازال جديد، وبما انه الاستاذ فيه استاذ فيزيك فرنساوي معناها تنجموا تخدموا avec la langue française fond les intérieurs وينو c'est un français وتنجم تبعث له. alors كيف تكليكي على الاسم باش يطلع لك envoyer une demande de contact وكيف كالعادة تبعث له تعمل سابوني سي فو فولي. سابونيش معناها يعني باش تشوف لي بوبليكاسيون نتاعو وتبعث له ان ميساج. هذا اكزامبل. كان تحبوا نزيدو نوضح لكم ونزيد نعاود لكم تنجموا في ميساج تكتب ولا كيف هذا الدوزيام. شوفنا حتى تراديكسيون اوتوماتيك يعني. كيف هذا كيف دوزيام بروجي اللي ريسون فيه هاوينو انجلي اسبانيول وفرنسي. ترونش داج نتاعك من 11 ل 14. كيف هذونا الاعدادي شيخين عندهم وتشوف البروجي شنو كان الحاجات تساعدك باش تخدم فيه. هذا كيف سي ان بروجي سيانتيفيك بما ان اخترنا بوليسيون اكتيفيتي فورماسيون ونشوفوا انفان شنو هي الريزولتا اتوندو ايش باش يعملوا هذونا.
documents de mobilité, passeport européen, certificat de participation باش يفرقوها على صغار, brochure, production audiovisuelle. هذا معناه plusieurs عملوا بلوج باش يعملوا برشا حاجات. هذا كيف سي ان بروجي انتريسون. ما تقولش حتى ترونش داج راه ينجم يخدم مع البريمير ولا مع السكوندير، طون اللي هو بروجي انتريسون تنجم تخدم فيها. باهي نشوفوا اون بو باسي هذونا دوز اكزامبل انتريسون تنجموا تشاركوا فيهم وتتعلموا منهم تستفيدوا. لا جو بونس فما شكون الى ليفي لا مان. كان ثم دي نخليو لي كيسيون للاخر. ما نجمش خاطر انت عندك بارتاج. نتعديو للكرياسيون دو بروجي. نحن اون فا فينير. وي جو في ريتورني خاطر انا ما نشوف جاريت لو بارتاج. وي بي اللي حبيت نشوفوا نحن اون فا باش نشوفوا ان اكزامبل كومون كري ان بروجي. سي فو فولي نكملوا بالبارتي هذيا ونسمعوا تساؤلاتكم وناخذوا راحتنا في الحديث. Juste une petite remarque, on a de l'Albanie apparemment avec nous. مرحبا بهم, bienvenue parmi nous, nos amis européens de l'Albanie ou autres. Oui, parce que bien. Alors, je vais parler en français maintenant. Alors, je vais retourner ici. Alors, qu'est-ce qu'on voit? Je trouve là, ici, le mot créer un projet. Franchement, vous êtes des débutants. Alors, la meilleure manière de travailler, c'est d'être partenaire de projet. Mais si vous voulez créer votre propre projet, on peut vous le montrer comment y faire et c'est pas très difficile. Alors, cliquez sur. Mais avant de cliquer, alors, vous voyez là, sélectionnez un établissement scolaire. Généralement, c'est votre établissement scolaire qui est sélectionné. La deuxième étape, avant de penser, avant de débuter ou de commencer, il faut avoir une idée de projet. Avoir une idée de projet, une fois دخلت المرحلة هذه, ça y est, tu as déjà préparé خدمتك, description نتاعك, حضرت أمورك, tout est prêt. Pour créer, باش توصل l'étape هذه, pour lancer le projet, tu as choisi un partenaire, tu as parlé avec votre partenaire, tu as discuté à propos du projet, des étapes du projet, où il a accepté de travailler avec vous. خاطر طون اللي انت ما شاورتوش وما خذيتش الاذن منه ما تنجمش, tu ne peux pas le choisir. هنا par exemple je vais choisir جيهان. شوف juste cliquer جيهان تطلع لك. Comme partenaire, je vais réaliser un projet avec جيهان. ما تنجمش تعمل بروجي انت ما اخترتش بارتنير, والبارتنير ما تختاره الا ما يوافق هو. يعني وقت اللي يجي, خاطر انت وقت اللي باش تلانسي البروجي نتاعك باش يمشي له هو ان توين ميل, عنده شوا entre accepter et refuser. S'il refuse votre projet, vous ne pouvez pas réaliser de projet, باش تعدي لك, il ne va pas être accepté. Alors, prochaine étape. Ici, qu'est-ce qu'on voit? Description du projet. Description du projet, premièrement, il faut choisir un titre. Et le titre d'un projet, il يكون pertinent. يعني هذاك اللي باش يمثل لك البروجي نتاعك, هذاك الصورة, هذاك اللي باش يخليه يجذب.
انت بدي تخدم في بروجي تحبو ينجح، تحب تجبد بيه دي بارتنير. أول حاجة تعملها il faut bien choisir votre projet. Moi j'ai pris comme exemple euh, un projet de l'année dernière par Molière 21e siècle. Ah, juste علاش موليير 21 سيكل؟ موليير معروف من القرون الوسطى. شنو 21 سيكل؟ موليير بالطريقه متحضره نتاع المعاصر بلغه اخرى، معناها حاجه جديده. بيان به هنا باش تعمل بريف ديسكريبسيون دو بروجي. شوف حاجه ديما حط في بالك اللي هذا اللي باش تكتبه توا راهو تنجم تبدلو، اما اللي باش تكتبه هذا هو اللي باش تخلي البي اس ا يوافق لك pour lancer le projet ولا لا. معناها il faut bien choisir qu'est-ce qu'on doit écrire. Il faut tu vas vendre ton projet, bien présenter ton projet. هنا باش نشوف باش ناخذ bref description du projet. Juste اش نخدينا qu'est-ce qu'on va faire. Juste هذا اللي حضرتوني ديما انت، وهذا اللي مفروض باش تعملو انت باش تحضروا في وورد، ومن بعد tu vas copier coller description du projet وتحط. alors نشوفوا هنا qu'est-ce que j'ai écrit. En groupe internationaux, les apprenants sont appelés à présenter un travail qui consiste à reproduire ensemble et à leur manière un texte théâtral qui sera tiré par une كذا كذا. يعني هذا الهدف نتاعي. qu'est-ce que je شوفوا كي تشوفوا ما حطيتش برشا، حطيت 3 étapes، حطيت الترونش داج باش نخدم كيما قلت لكم ديما جو شوازي travailler entre 6 et 18. je laisse toujours le choix ما نحددش. alors puisque j'ai choisi la langue française, je choisis de travailler dans la langue française. Aussi, vous pouvez choisir le français, l'anglais, l'italien, l'espagnol, à vous de voir. Kif kif. Tranche d'âge, c'est à vous de voir aussi. ايش تحب انت؟ je sais pas كيف généralement نحط هكا. aussi c'est à vous de voir normal. combien d'élèves participeront en tout au projet? فرانشمون انت اش تحب؟ خاطر الفو سافوار جيري لي زيليف باش تاخذ بتحب من 10 20 30 50 élèves. c'est à vous de voir. on peut mettre même 50 si vous voulez. bien mon projet في اللونغ نجم يحكي على l'histoire aussi, langue étrangère, histoire de la culture, géographie. بما انك باش تحكي على موقع جينيرالمون في البريزونطاسيون باش تحكي على الجغرافي ومكان l'emplacement de chaque pays partenaire. théâtre, sujet d'école primaire. نحط ديما les sujets qui m'intéressent. vous voyez, vous choisissez ceux parmi la grille ce qui vous intéresse. alors objectif. les objectifs هنا فين ترجع لازم يكون في علاقة بالتدريس نتاعك بالبرامج الرسمية نتاعك باش تمشي. alors des objectifs spécifiques وتختار les objectifs اللي باش تخدم فيهم، أهداف اللي باش تخدم فيهم. alors par exemple mettre en œuvre des stratégies d'écriture, inciter et motiver les élèves à aimer la langue française, améliorer la capacité rédactionnelle. C'est quelques objectifs اللي موجودين كيف كيف. et je vais cliquer ici et vous voilà. procédure de travail. Procédure de travail, c'est comment vous allez faire avec vos partenaires. Kif kif. Je vous conseille toujours de préparer sur Word. Moi c'est procédure de travail. C'est là. Comment je vais faire.
Généralement, c'est comment vous allez partager le travail entre les groupes, c'est comme ça. Vous voyez là, ce que j'écris maintenant, c'est modifiable. C'est juste pour présenter votre projet au PSA, mais après, vous avez la possibilité de modifier ce que vous avez écrit. Alors, enfin, c'est résultats attendus. Alors, e-book collaboratif, vidéo collaboratif, et vous pouvez changer bande dessinée et là, vous voyez là, partenariat Erasmus, c'est autre chose. هذه ما تهمناش في الوقت الحاضر. Eh bien, après, kit de projet, تنجم تكليكي عليه وتطلع. Ce sont des exemples de projets اللي باش تنجم تتعمل. شوف كيفاش كي حليتها باش تهزك لهنا باش تلقى لي فورماسيون دي زيكزامبل دو بروجي اللي تنجم تتعلم منهم. Déjà, normalement, vous avez déjà vu cette partie dans la première session. Alors, je retourne ici et vous voyez là, il y a aperçu. شوف شنو شحط لي هو. Votre projet Twinning implique actuellement 2 établissements scolaires issus du même pays. Nous vous rappelons que les projets dont les partenaires sont issus d'un seul pays et même pays sont considérés comme des projets nationaux. Ils ne peuvent donc pas prétendre au label de qualité Twinning européen. علاش ديما نقولوا je préfère تخدم مع un partenaire d'autres pays. Par exemple, je ne vais pas le lancer. Je vais choisir n'importe qui. Par exemple, Alessandra. Alors, même celle-là, c'est turc, je peux la choisir. Et شفتوا يرجعك للباج الأولى، أما ما يمسح لك حتى شيء، يبقى لك الكل موجود. aperçu. شفتوا لهنا ما طلع لي حتى شيء خاطر دو بيي ديفيرون. بيان هذا ايش باش يطلع لك باش تنجم تقرا باش تشوف روحك ايش كتبت ايش اخترت qu'est-ce que vous avez choisi. Et regardez ici, vous avez la possibilité de modifier ou d'envoyer. Et moi, puisque je ne vais pas le lancer ce projet, j'ai pas cliqué sur modifier, sur envoyer. Après l'envoi, vous pouvez le modifier. Hein. Vous avez la possibilité. يطلع لك في الباج نتاعك projet en attente. Et voyez là, on a dans la dernière étape aperçu avant l'envoi. Alors, j'arrête le partage. Merci. Merci, Nami Atiksaha. On passe aux questions. Si vous avez des questions. Avez-vous des questions? Aïcha a levé la main. Je vais vous donner le... Voilà. Ça y est, j'ai activé votre micro. Aïcha, si vous voulez parler. Aïcha, je compte qui a levé la main. Il y a deux Aïcha. J'ai activé le micro de Aïcha. اهلا مرحبا. استفدنا برشا بصراحه. اما مرحبا. يا ريتها جت قبل شويه على خاطر ديجا اني نوفو تبنان معناها اخترت دي بروجي و فما زوز غلطت فيهم لمحاله. في بالي كانهم يعطيني نوتيفيكاسيون بتاع كونتاكت. جاكسبت معناها فهمتي. اما tu as accepté من غير ما تثبت. باهي نعطيك الحل باش تخرج منه هذايا عايشه.
Et tu contactes le partenaire dans le projet, tu vas lui un message, بكل أدب تقول له راني أنا ما نجمش راني العام توا بريبوفا وما نجمش نخدم معاك لو بروجي ماذا بيك تنحيني من البروجي خاطر سي فغي بوغ لي ستاتيستيك مش حلاوة نبدا داخل في قداش من بروجي وأنا مانيش نخدم ريالمون دو بريفيرونس نختار بروجي واحد ولا اثنين باش نخدم عليه ونحب نقول لكم زاده اللي راهو pour postuler le label de qualité ما عندي الحق كان je postule pour 2 projets donc دايز باش نخدم على 5000 بروجي ونضيع وقت ان شاء الله جاوبتك عايشه من 15 ل 18 ولا من 14 ل 18 معناها مي اخترت 2 بروجي اما المحل اني ما لحقتش ماني قلت لك مازلنا في الاول ومانيش عارفه بالضبط معناها الميسيون تاع البروجي لقيتهم معناها مع كلام ذا بريمير معناها فهمتي عادي معناها نجم نواصل معناها عادي اي تفضل اهلا بيك مدام لبيك عايشه سي با غراف راه شقري انت عايشه معايا شقري عايشه شقري انت شقري عايشه انفورماتيك يمكن ما تنجمش في الماتير نتاعك اما انا فرانشمون انا نخدم معايا عملوا البروجي مولين سي سي بوسيبل لميا صيام الروماني خاطرني c'est possible moi aussi je suis un professeur d'informatique et l'année dernière j'ai travaillé avec Carole enseignante en primaire et on a pu modifier quelques activités et chacun a pu travailler de sa façon avec le tranche d'âge qu'il a. Donc, c'est possible de travailler avec primaire, secondaire, collège. C'est pas une contrainte. Oui, tu peux varier, tu peux ajouter d'autres partenaires. C'est pas un problème. Franchement, moi j'ai eu l'expérience de travailler depuis 2013 dans des projets twinning et à chaque fois je travaille avec des élèves de 6 ans à 18 ans. Ça n'a pas causé de problème ni avec mes élèves ni avec les parents. Parce que toutes les tâches choisies, ça correspond aux élèves et leurs capacités et je trouve pas de problème. Je parle d'expérience. Aïcha, merci pour votre présence, Aïcha. Donc, j'ai détecté une autre question. Est-ce que je peux postuler pour un label de qualité en étant un partenaire, pas un fondateur? Bien sûr. Le label de qualité, هو راهو جاي في معناها اللايف الجاي باش نحكيو على اللابيل دو كاليتي ما يسالش باش نجاوبك بريفمون جو بو بوستولي ان طونك بارتنير اللابيل دو كاليتي ياخذوا كل واحد بارتنير يخدم في البروجي يبو بوستولي بور لو لابيل خاطر اللابيل دو كاليتي باش يتحاسب هو باش معناها يبقى اتر ايفالوي على الخدمه اللي هو خدمها افيك سي زيليف من ابليكون توت لي اكتيفيتي proposées dans le projet. Et non pas seulement pour le fondateur. اللي ثم مثلا عندنا des exemples de partenariat, ce sont des partenaires de projet وربحوا البري اوروبيان. مدام هاديه ومدام لميا من نابل. Donc انت là tu parles لميا على البروجي. على معناها البري اصلا là il demande même le label donc même le prix. Voilà, très bien, Lamia. Même le prix. Même le prix. تنجم تاخذ حتى دي بروجي دي بري ناسيونو الجائزة الوطنية وانت بارتنير مش بس تبيع ماكش فونداتور. الحاجة اللي نجم نقولها لكم انتم كوم دي ديبيتون اللي نورمالمون العام الأول عندكم الجائزة وحدكم. اي فما بري دو بروميير بروجي. لي ديبيتون وحدكم. انتم اللي inscrits cette année. Vous êtes jugés sur vos capacités cette année.
العام الجاي تولوا تتعاملوا مع لي زوتر زيتوينور. انا سنة معتبرينكم دي ديبيتون، وعندكم وحدكم كلاسي، وحدكم اللي زانسكري نتاع 2018 2019 سون جوجي تبعت على بالكاليتي باش طبيعه باش تكون المراقبه نتاعكم وتقييمكم اسهل. Ouais. Il y a une autre question, Lamia aussi, على le live event. On a fait live event اللي فات. كل واحد فينا من les coordinateurs et les ambassadeurs, on a parlé de comment créer un live event. aussi في الشين يوتيوب نتاعي كانت تحب شين يوتيوب جيهان دمرجي ادخل تلقى الفيديو كامله كومون كريي ان لايف ايفنت. اللايف ايفنت هذا تنجم تكون كريي افيك اللي تحب معناها تي بارتنير ولا اللي تحب. كان انت ديجا تو لونسي بارتاجيه. اوكي جو بي بارتاجي لو ليان جيهان بما انا بنعرف بارتاجيه على جروب اكوينيك بيزات كومون كريي ان لايف ايفنت. الحاجه اذا فرانشمون كومون كريي ان لايف ايفنت نعملوا فيها فورماسيون لايف ايفنت خاطر جيري اللايف ايفنت باش تعطي البوسيبيليتي اللي تشوفوا فيه انتم توا في الاكران مش موجود عند نفسه اللي موجود عندنا. الاوت عنده البوسيبيليتي باش يعطيك انت صوت باش يعطيك الكاميرا. vous voyez maintenant vous n'avez pas la possibilité de parler parce que c'est moi ou Jihan qu'on ne vous a pas donné la possibilité de parler. كنا نجموا نحلوا الصوت للناس الكل و on peut discuter خاطر اما باش يكون مشكل في الانترنت وباش يكون صوت ضوضاء شويه وما نسمعوش بعضنا. c'est pour ça qu'on ne peut pas le faire. enregistrer l'événement كيفاش نجم تنريجستري خاطر انت باش تعمل لايف ايفنت مع تلامذتك وتلامذه تاع اورجي يفو انريجستري السيونس باش تكون فاعليتها ومردودها كبير. البوسيبيليتي هذيك كيف باش نوريه لكم لازم تكون فما فورماسيون اون لين تحضر لها كومون جيري ان لايف. Voilà, j'ai partagé le lien. ولا حاجه وحدك وفوزالي وتعلم on a fait tout ça تعلمنا وحدنا وكسرنا روسنا. اوكي نوحلو تعملي لايف تيست الكلنا هكا. باهي جيهان تنجم تجاوب. احنا ما نحناش الحق باش نشاركوا في ايراسموس. احنا on n'a pas le droit. D'accord. باهي هدية ريحي a demandé la main. J'ai activé votre micro هدية. انت لازمك تاكتيف طون ميكرو هذا لازم يولي اخضر الفوق من بعد tu peux poser la question de rien de rien. باهي فما شكون نسال كومون اورغانيزي لي باج راهو هذاك لي باج في معناها لي باج دون التوين سبيس راهو سوجي نتاع الموضوع الجاي نتاع التوينينغ لايف الجاي. داكور مش باش نجاوبك عزيزه باش خليك تحضر المره الجايه. حطي لا justement les ça va prendre ça va prendre tout un live event. هادي نسمعوا فيك. وهي هادي دونك اذا كان هادي مستنيوها كان ما جاوبتنيش entre temps je vais vous partager وبعثي لكم 4 ساعه على الوقت المحدد. هنا عندنا un formulaire d'évaluation à remplir. هاكا بارتاجيت لكم هنا اللين. كان تعملوا مزيان قبل ما اونكيت ليفينمون تحلوه وتجاوبوا عليه. اونتر طون نجموا نجاوبوا على الاسئله. فوالا مازلنا موجودين معنا اللي يحب ياخذ لما يتكلم معناها نجمو نبو اكتيفي لي ميكرو دو تو الموند. خلينا اللي يحب ياخذ الكلمه يتكلم. مرحبا بكم الكل. فراس معانا مرحبا فراس. توا انا راني نكتشف شكون حاضر. مرحبا مرحبا جيهان كوثر خالد ليلى مريم مريم شريت اجوردي معناها هيدا الانسكريبسيون بتاعك كنت موجوده ما بيناتنا. مرحبا بيك عادل مرحبا سي موتيفي مرحبا
عايشة أبو عبد الله. وفاء، سارة، ألفا، نوفل إيراسموس بلوس هو البروجي الكبير اللي يضم إتونين في وسطه، فهمتني؟ إيراسموس هو بروجي أوروبيان، هما يخدموا في البروجي نفس تنجم تكون نفس لي تيب البروجي نتاعنا، أما الفرق ما بينهم اللي الدولة يسافروا المصاريف لي ديبلاسمون نتاعهم يمشوا يزوروا بعضهم يسافروا. هذه البوسيبيليتي نحن ما عندناش بحكم لا ولا خاطر زاد ما عندناش اتفاقية بين وزارة التربية وبين إيراسموس، ما عندناش خاطر إيراسموس أبارامون تخدم مع وزارة التعليم العالي هكا. دونك هيا سي خالد في راس شكون يحب يتكلم كلمة ما لو طون اللي نجم يدخلوا لينا. سي خالد النووي هو الامباسادور نتاع تونس، سي فراس امباسادور وفاء. مرحبا وفاء. Vas-y, Iskandar, vous avez le micro si vous voulez parler. Approuvé, je vais vous approuver. مرحبا هيفا. مرحبا. بونسوار يا جماعة. صباح النور. عايشك عادل. ميرسي à vous. Merci pour votre présence. شكون بدا يجاوب على الفورمولير؟ Vous êtes vraiment يعطيكم الصحة مدام جيهان vraiment vous êtes super. Merci beaucoup. ويعطيكم الصحة. C'est très intéressant ce que vous êtes en train de faire. يعيشك الله يخليك. عايشك شهادة نعتز بها سي خالد. أنا باش نبقى نتبعكم راه. عايشك سي خالد بفضلك. Oui, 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 pourquoi pas, oui. نعم والله جاي لايف مع بعضنا سي خالد. علاش ليك؟ oui, والله بالحق c'est très intéressant. إن شاء الله والله نكملوا فيها. D'accord. الله يخليك. الحاجة اللي إن شاء الله حتى فرصة باش لي زيتوينور يتعرفوا على بعضهم ويخدموا مع بعضهم. تشوفوا اللي دخلوا برشا ديزوروبيان فرصة باش تشوفوهم تبعثوا لهم ديزانفيتاسيون تكون لي لايف ايفنت فرصة باش تتعرفوا على دوتر بارتنير. علاش خليتها محلولة مش بغاية الفورماسيون اللي هما اما جوست باغ اكزومبل لي تاي parmi nous il y a plusieurs Européens qui sont entrés pour ils ont joint à notre live event. Bienvenue parmi nous. عاد فرصة ليكم انتم باش تعرفوا عليهم de demande de contact وتشوفوا s'ils sont intéressés de travailler avec vous. نعاود بارطاجيت اللين. ما لقيتش اجابات قالوا لي عبيناه وكملنا وسيي ودان نحب نسمعها. سيي سيتي اي جوستومون اللي عنده سؤال اسال. Très bien Sarah, tu es la première à remplir. اللي عنده Très bien اسكندر aussi. نجموا تحكوا راهو. صحيح. كوثر مبروك على الجائزة نتاع الفيديو. مدام كوثر قاسمي خدت نهار الخميس اللي فات. اي ما شاء الله مبروك. وصيفة هنا حاضرة معنا زادة